شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا منزل البركات يا منزل الأسقام يا مسبب الأسرار يا رافع درجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مان الخائفين يا حق يا خير الناصرين حق يا ذليل المدينين حق يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين يا أنفر المعذورين يا مفرج المعذورين يا مغلوب المقدسين